أعجبك الشاي؟ هل ترغبين ببعض الحليب؟ وهل تكتفين كما كنت دوما بقطعة سكر؟ وأما أنا فأفضل وجهك من غير سكر. أكرر للمرة الألف أني أحبك. أكرر للمرة الألف أني أحبك. كيف تريدينني أن أفسر ما لا يفسر؟ وكيف تريدينني أن أقيس مساحة حزني وحزني كالطفل يزداد في كل يوم جمالا ويكبر؟ دعيني أقول بكل اللغات التي تعرفين ولا تعرفين أحبك أنت. دعيني أفتش عن مفردات تكون بحجم حنيني إليك، وعن كلمات تغطي مساحة نهديك بالماء والعشب والياسمين. دعيني أفكر عنك، وأشتاق عنك وأبكي وأضحك عنك. دعيني أنادي عليك بكل حروف النداء، لعلي إذا ما تغرغرت باسمك من شفتي تولدين. دعيني أنادي عليك بكل حروف النداء، لعلي إذا ما تغرغرت باسمك من شفتي تولدين. دعيني أقود انقلابا يوطد السلطة عينيك بين الشعوب. دعيني أغير بالحب وجه الحضارة. أنت الحضارة، أنت التراث الذي يتشكل في باطن الأرض منذ ألوف. أحبك، كيف تريدينني أن أبرهن أن حضورك في الكون مثل حضور المياه ومثل حضور الشجر، وأنك زهرة دوار شمس وبستان نخل وأغنية أبحرت من ودن؟ دعيني أقولك بالصمت، حين تضيق العبارة عما أعاني، وحين يصير الكلام مؤامرة أتورط فيها. دعيني أقولك ما بين نفسي وبيني، وما بين أهداب عيني وعيني. دعيني أقولك بالرمز إن كنت لا تثقين بضوء القمر. دعيني أقولك بالبرق أو برذاذ المطر. دعيني أقدم للبحر عنوان عينيك إن تقبلي دعوتي للسفر. لماذا أحبك؟ إن السفينة في البحر لا تتذكر كيف اعتراها. لماذا أحبك؟ إن الرصاصة في اللحم لا تتساءل من أين جاء، وليس تقدم أي اعتذار. لماذا أحبك؟ لا تسأليني، فليس لدي